بخير بخير أصحابي صديقاتي، وينكم؟ لاباس؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير ونعمة. استنى أخوك. حسيلو طقس كيما تشوفوا، شمس مش شمس لك الكل، أما فما فيها ريح، ماء مقصوص. حسيلو عملت مسحة من قدام وديب ديب لميت الغطاء، زادت لي الماعون، هبطت نجيب في الأولاد من الحجام هكا هاو. لا اله الا الله محمد رسول الله. ما نعرف شنو باش نعمل معاكم. ممكن نطيب معاكم الفطور، ما نعرفش. هكا هاو. هاي يا زكريا، ها وينو زكريا كيما تشوفوا فيه. اجا ابعد على الوسخة. ترى قولهم صباح الخير. منا عاد قول منا. بخي ايش بك تعيط؟ حاسيلو ان شاء الله الماء يرجع. ما عندي باش ننظف لهم، ندوش لهم يعني، وتبعتهم باش يدوشوا. يا اخي انا مخمه غدوه الحي ان شاء الله بقدره الله نهزهم الحمام، فهمتوني؟ وكهو عندي 3 بيدن باش نخليهم نعس بهم، يعملوش كيما الجمعة اللي فاتت يبقوا نهاري وبدون. هاني مسحت منه، استغفر الله العلي العظيم، مسحت منه وباش نغسل به الماعون وكهو. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم. عسلامة عسلامة أصحابي صديقاتي، وينكم؟ مش عاملين؟ إن شاء الله تكونوا لاباس، إن شاء الله تكونوا صحتكم لاباس، وإن شاء الله تكونوا بألف خير ونعمة. تفرجوا في هذا الفيديو. وينكم؟ مش عاملين؟ شنو صحتكم؟ حاسين ومشني عارفة شنو نقول. غاديك روحت، جيتكم اليوم بروتين جديد وفيديو جديد. روحت بالأولاد وجيت قلت شنو باش نعمل. حسيلو عندي كعبات مركز من الجمعة اللي فاتت، ولا هي الجمعة اللي قبلها، وممكن الجمعة اللي فاتت، قلت خلينا نعملهم عجة. و كما تشوفوا في الفيديو، هو الفيديو هذا على نهارين. عندي شوية أمور اللي هي فيها، شوية حاجات اللي هي فيهم، ولهني صورت معاكم هكا شوي وشوي نهار الآخر، ما عنديش وقت جملة. باهي هنا كيما قلت لكم حضرت كل شيء وبقيت نستنى حتى كشلي يروح راجلي. قلت كي هو يروح كيما تعرفوا عجة بالمرقاز تتاكل سخونة، تو نشعل عليها يعني ونطيبها. والبارح راجلي كي يروح، يعني البارح متاع النهار هذا، يعني وليت البارحين كي يروح راجلي جابلنا شوي كبدة وشوي هكا زويد يعني مع الكبدة، قلت نعمل معاها شوي قلاي. كما تشوفوا في الفيديو حسيلو من صوتي ظهر لي، فهمتوني اللي انا مانيش قد بعضي وداخله بعضي شوي. غاديكا باش نقص كعبات المركيز وباش نحضرهم كما تشوفوا حتى يكشلين يجي هو. وينكم مش عاملين؟ شنو اموركم؟ سيال صغار غدوة الحي ان شاء الله باش يرجعوا يقروا، ان شاء الله ربي معاهم، ان شاء الله ربي يوفقهم. تعرفوني ما حبش نجيب الطاقة السلبية. هيا سيدي احكوا لي عاد شنو عاملين، توحشتوني والا ليه، خليت عليكم بلايصه والا ليه. غبت نهايرين هكاك نهار ونص. وينكم؟ شنو الامهات؟ عاملين؟ راكم تو لاهين في الصغار، لاهين الصغيرات، شنو ينقصهم شنو يزيدهم، راكم بديتوا تحضروا في اللمجة هكا. ان شاء الله ربي معاكم، ان شاء الله ربي يعاونكم، ان شاء الله ربي يعاوننا الناس الكل هكا. هو حاسيلو عندي لكم مفاجأة ان شاء الله، معناها ايام اخرين تو نبارطاجيها معاكم كان لقيت تفاعل. أتا ما نبطاش عليكم، ما معناها كومنتاريات تعطوني شنو رايكم، شنو هي زعما المفاجأة. كانوا ما جيتش تفاعل معناها انتم معناها شنو رايكم، تحبوا تشاركوا معايا المفاجأة والا لا؟ اكتبوا لي في الكومنتاريات شنو اللي هي زعما المفاجأة، احكوا لي في الكومنتاريات تنشوفوا نقوش commentaire صحيح. نلقى برشا تفاعل نخرج في ساعة نقول عليها، ما لقيتش برشا تفاعل نبدا شوي. حاسيلو راجلي الروح والعقل فهم هذيا يحبها برشا، قلت خليني نجيبها قلت خنقصها فيها كالجلدة، هي من تتنحى بصعوبة. شرحتها وقصيتهم الكل تريفات تريفات وعملتهم كيما القلاية حاسيلو. عايشكم في الفيديو اللي فات الكل، الناس الكل اللي كترحموا لي على خال امي، ربي يبارك لكم الكل ان شاء الله في ميزان حسناتكم واجركم عند ربي، يرحم والديكم. ولهنا كيما تشوفوا بقيت نقسم هكا حاسيلو فيها كالجلدة تتقص كان بصعوبة. باش نرجعوا تو عاد للومج، باش نرجعوا للروساتات ان شاء الله. نحب نبارطاجي معكم برشا روساتات متاع كيك التفاح، والله جات بنينه بنينه. حاسيلو انا غاب عن فكري وقتاش فكرت اني باش نصورها، وقت اللي قصيت منها يظهر لي زوز ترونشيات هكاك. حاسيلو فكرت قلت هيا، اما جات بنينه راهي مش normal، جربوها. الامهات الكل تحير شنو باش تعمل فطور الصباح وشنو باش تعمل حاجات كي من هكا، خفيفه. ان شاء الله الايامات الجايه ونصور لكم شنو مو باش نرجع عاد انا. وكما تعرفوا عبد الرحمن ديما يهز لمجه صحيه، فهمتوني، حق من غدوه الحي باش نرجع نطيب حاجات حلوه. والتليفون ولد فيه فازة ما نعرفش شنو هو الحكاية، حسيت دوب ما نبدا نصور وراني فسخت منه كل شيء، يكتب لي stockage وراني فسخت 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 على الاخر، ما نعرفش شنو هو الحكاية اللي فيه، ما نعرفش شنو. توحشتكم راني برشا بالحق، نهارين لا دخلت لا لليوتيوب لا شفت لا حتى شي. حصيله نهار الاول رجعت الحق على الكومنتاريات، وبعدين ساعات هاني نعمل على البلاصه كي تطلعني notification cœur هكا قلب، وبعدين وليت عندي اليوم ما دخلت الجمله. هزيت الاولاد للحمام اليوم ومشينا للحمام انا وامي، وهزيت الاولاد عبد الرحمن لازم حمام ماهوش متاع تدويش في الدار، وكا هو عاد غدوة الحي باش يقصد ربي ان شاء الله ربي معاه. خديت غاديك تريفات قلب ولا اي كبدة مش قلب، هذا من فضل الله حاسيل الحمد لله. وخديت شطر كعبة كلاوي باش ناخذ شطر هكا ربع قلب مش شطر، ونعملهم باش نقليهم في القلاية. حصير فطير خف لف direct. زدت كي جيت مروحة شريت الخبز بالأولاد هكا. ولهنا اللي هو نهار اليوم حصيلو راجلي خرج للجنوب. وانا اش باش نعمل عشاء؟ تعرفوني معناها يمشي راجلي الجنوب، ما نحبش، نحب عشاء خفيف الحق. مش كما يبدا مثلا هو معانا نقول هانا على الاقل هو يطيب البرة وحده، معناها على الاقل كي يروح ياكل حاجة باهيه وحاجه يعني في الدار وكل شيء. انا نحب هكا نصنف له يبدا هو في الدار. لهنا قلت هيا احنا وحدنا وكل شيء. انا الحق مثلا انا نحبذ الماكلة هكا خير لي من الماكلة مثلا كسكسي ولا اللي هو، ولا ماكله باللحم ولا بالدجاج ولا اللي هو هكا. عندي انا الماكلة افضل. جيت غاديك عجنت الخبزة وعملت 4. كي روحت اليوم من الحمام، تكيت شوي وفقط عملت شوية هكا عجينة، خليت منها ممكن خبزتين هكاك 3 صغرونات الغدوة الصباح، فطور الصباح. وجيت لهنا عملت 4 خبزات. جيت أمي بات بحذي باش نعمل معاهم شوي مشكشك. حاطة مغازي حق ما عنديش، مش ما عنديش، عندي براد اما كبير. قلت امي قالت لي شوفي لي حاجة راه راسي يوجع فيا، شربت شتي باش نطيب شوية تاي. حاسيلو حطينا كالزازو هذيك الصغرونه نتاعي طيبت فيها تاي، وغادي كان مشكشك قاعد يطيب. انا المشكشك نحبه يطيب في الزيت متاعه، معناها فما عباد يقولوا لها شكشوكه، فما عباد يقولوا لها مشلوش، كل واحد كيفاش يقول. حاسيلو فلفل وطماطم واكاها. وغاديك حاسيلو الاولاد مكلوش البارح من شوية القلايه اللي عملتها، زدت عملت لهم شوية كلوها. ولهنا هذا عشانا نحنا وكحول الله الحمد كيما تشوفوا. عندي انا هذا اعز عشاء وعز عشاء بالحق اكثر عشاء نحبه. كهو ذاك مخبيزاتي كيما تشوفوا. نودكم ونشاهيكم وقصفكم منها في الجنة وكهو. وباش نجي بعد ما كملنا تعشينا وكل شيء، باش نجي الحق لا غسلت معون لحد شيء متزولفة من الحمام. جيت لهنا صورت بالتليفون بالطول حصيلو ما شلقتش بيه. باش نعمل ترونجية. عندي ترونجية حصيلو شريتها المرة اللي فاتت من الزريرعي، فيها كل شيء، فيها الياسون، فيها القرفة، فيها البابونج، كل شيء. حطيت منها مغيرفتين وشوشي ورد حصيل باش نحط فيها مغيرفة عسل ونشربها. شنو رايكم البنات؟ شنو رايكم في المفاجأة؟ اكتبوا لي كومنتارات زعما شنو هي، شنو بالضبط. وطو انا نشوف التفاعل ونقول لكم ان شاء الله تطلعوا الاراء اللي باش تعطوها صحيحه وكها. فيديو خفلف وفيديو حاسيلو طليت عليكم وكها وطمنتكم على روحي. وكها طلع هاني باش هاني ما نكونش غايبة عليكم. غاديكا زدتها زوز طرونشيت برقدين شخشختها. والله حتى من الاولاد شربوا معايا كاو. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، وطليت عليكم انا، وان شاء الله تكون يعني هاني هكا كل فلوق هو صغرو كاو. إذا وصلتوا للحد متاع الفيديو هذا فضلا وليس أمرا يخلي لي خياتي، ادخلوا اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. وتفكروني بك ال j'aime و commentaire المزيانه. وكهو في امان الله. ان شاء الله البنات يكون عجبكم الفيديو، وما تنسوش تفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. وكهو بنوتات، ونشكركم برشا على البنوتات اللي دخلوا جدد في القناة، وراني فرحانة بيكم باقية نخزر. والبنوتات القدم هذوكم بنات القناة عاد. وبالنسبة يعني بالنسبة لكم انتم ديما نشكركم بالحق، راني نشكر فيكم، وديما نحاول اني نشكركم. علاش؟ خاطر انتم معناها ديما واقفين معاي، وديما الحق تتبعوا فيا كل شيء. وكهو bye bye.